يفرج. قلت لكم انتم كذلك خلوها على ربي، ان شاء الله ربي يرفع الغبن على كل واحد مهموم، ان شاء الله يا رب يحنن القلوب، ربي يطيب ما بيناتنا جميعا ان شاء الله. قلنا انه الوالدين لازم له دعوه الخير تاع والدينا، لانه هذوك دعوه الخير رايحه تحصلنا يا حسرها، ما تقدروش تعرفوا علاش وكيفاش. ديو رضايه الوالدين تاعكم مهما كان يبقاو والدينا. الابناء كذلك، حوسوا على اهل تاعكم، سقسيو عليهم، راعيوا ظروفهم كذلك. مشاكل كثيره ودروس كثيره نتعلموها من خلال هذا البرنامج، من خلال احتكاكنا بهاد الناس اللي هما منا وحنا منهم. وانا ندعيكم طبعا انتم كذلك تقدروا تجوا لهاد المراكز، تعاونوهم، تسمعوا لهم، وان شاء الله ربي يفتح عليكم كامل. وفقط نشكر مره اخرى الهلال الاحمر الجزائري لولايه تيزي وزو، نشكر والي ولايه تيزي وزو، نشكر كل السلطات الامنيه، مصالح الشرطه، مصالح الحمايه المدنيه، ومصالح وزاره الصحه. كل واحد ساهم في انجاح هذا العمل، كل واحد.